سلام، صباح الخير عليكم. جيتكم اليوم بأون نوفيل غوسيت اللي هما دي ميني بيزا. دي ميني بيزا مش كيما اللي مالفين نديروهم. دي ميني بيزا تلمون لي خفاف وبنان بزاف، رايحين تاكلو اون بون كونتيتي بلا ما تفيقوا. دي ميني بيزا مش لهادوك اللي حيديو الوقت بزاف تاع نحلو نطبعو هكا، هذا هو الشي اللي قلقنا في لي ميني بيزا. جيتكم بأون فاصون حديروهم بلا ما تقلقوا منهم غابيدمون. اون بليس دو سا شوفوا كيفاش جاو هشاش خلاص وخفاف وطريين هايلين. جربوهم وماش راح تندموا ان شاء الله. نشوفوا مع بعضنا المقادير. بون بور لا فارس. بور لا فارس عندنا دي شامبينيون، عندنا بصله مقطعتها صغيره، عندنا فلفل، وعندنا صوص تاع لا بيزا كنت درتها من قبل، زدت لها شويه زعتره، وعندنا فخوماج غابي. هذا ما نحتاجو بور لا فارس. انا في الوقت هذا كنت حطيت كاس حليب دافي بيان سور، وحطيت فيه مغرفه كبيره تاع الخميره ومغرفه تاع السكر، وخليته يختمر لو طون اللي راني نوجد في لافارس تاعي. بون بور لا فارس حطيت شويه زيت ومغرفه تاع زبده، ورايحه نبدا نقلي لي شامبينيون تاعي. انا ديما نشتي نبدا نقلي لي شامبينيون الساعه باش ما اخي دي فوا لي شامبينيون هادو تاع لي بواط يعودوا مغزغزين هكا يتغزغزوا، انا ما نشتيش هذيك الوحده. دونك نشتي نبدا بهم، هما كل ما يتقلاو مليح كل ما لو غو تاعهم يعود مليح. دونك ديما انا نبدا بلي شامبينيون، نقلي لي شامبينيون. فوالا كما راكم تشوفوا لهنا ميم لي شامبينيون بدات تبدل لا كولور تاعهم، تقلاو لنا. نزيد لهم البصله تاعي، ونزيد لهم الثوم. فوالا ونحركو مليح ونخليهم يتقلاو. فوالا اون فوا تقلب لي شويه نزيد لهم لاصوص طوماط تاعي تاع لا بيزا. فوالا ونخليها طيب. فاصون مش راح تاخد لنا وقت كبير. كيما راكم تشوفوا هنا سي بون الي بخيت راهي طابت. في هذا الوقت كانت هاي فوالا كيما راكم تشوفوا دركا صارت لي عمليه الاختمار. نزيد لها ربع كاس زيت، هذا هو الكاس اللي درت به الحليب. نزيد لها ربع كاس زيت ونخلطها مليح. نزيد لها مغرفة صغيرة معمرة تاع ملح، ونبدا نلم بالفارينة. انا دات لي 3 كيسان من هذا الكاس اللي درت به الحليب، دات لي 3 كيسان. فوالا نخلط. رايحه نخلي لاباط تاعي رايحه نخليها شويه تتلاصق، ما نديرهاش خلاص. في هذه المرحله لازم نيوتيليزي يديا. كما قلت لكم لاباط تاعي ما نشحال نيبسها، راح نخليها تتلاصق باش يجيونا هشاش وخفاف وبنان. ومانيش رايحه نعجنها، رايحه جوست نلمها برك مليح وخلاص، بس رايحه نخليها تزيد تطلع لي. انا كنت خليتها طلعت لي وعاودت كسرت لها الخماره تاعها وعاودت خليتها. نتوما اذا ما عندكمش الوقت خليوها جوست اون فوا برك. كما راكم تشوفوا نخبطها جوست شويه برك ونلمها مليح. حنزيد لها شويه برك فرينه.
كيما قلت لكم لازم نخليوها كونونط، نخليها تتلاصق. كيما راكم تشوفوا هكا راهي مليحه. دركا هكا بعد ما خمرت لي كيما تشوفوا ضعف الحجم تاعها، رايحه نديغازيها، نخرج منها لي غاز ونديرها ندير لو بلون تاعي، نفاريني شويه لو بلون تاعي باسكو راهي تلاصق شويه، نفاريني شويه لو بلون طرافاي تاعي ورايحه ندير دي بتيت بول. ما تسيو ما تكبرهمش، كل ما يكونوا صغار باسكو رايحه تستنفخ، كل ما يكونوا صغار كل ما تجي مليحه. نلعن شويه كترت لافارين في لو بلون طرافاي. فوالا كيما قلت لكم نشكلوهم هكا كويرات ونحطوهم في البلاطو تاعنا اللي رايحين نطيبو فيه. فوالا انا راح نكمل نشكلهم كامل ونولي لكم. فوالا كيما راكم تشوفوا كملت شكلتهم كامل وبسطتهم شويه وراح نخليهم يزيدوا يطلعوا. فوالا لهنا سي بون راح نخمروا لي شويه كيما راكم تشوفوا زادوا طلعوا. نحكم الكاس ندير لو فون تاعو بالفارينه ونطبع به هذه لاباط تاعي. كيما راكم تشوفوا دير لنا حفره في الوسط ويبقاو الحراف منفوخين. نسي نكبر شويه الحفره تاعي فوالا ونعدل لاباط من الداخل. فوالا انا كملتهم كامل ونحكم لو فون بالفرشيطه باش ما يطلعليش لو فون، نديرو بالفرشيطه لو فون كامل باش ما يطلعليش ويتنفخ. فوالا ودركا رايحه نعمر لاباط تاعي. حطيت انا في لو فون خلاص ان مورسو تاع فخوماج كيما راكم تشوفوا عمرتهم كان بان مورسو تاع فخوماج وحطيت فوقو لا فارس تاعي. وفوق لا فارس حطيت لو فرomاج رابي ومن بعد حكمت الحراف دهنتهم بلو جون دوف فيه شويه حليب، دهنت الحراف مليح وكانوا حيد درت لهم الجنجلانيه في الحراف وكانوا حيد خليتهم هكاك. سخنت الفوغ تاعي على درجه 200 درجه مش حياخذوا لنا وقت كبير خلاص في الطياب. وشوفوا معايا الريزلت فينال كيفاش جاو خفاف وهشاش خلاص جاو هايلين. وكما قلت لكم
الحشوة كيما تحبو ديرو اللي تكون متواجدة عندكم كيما شفتوا ما درتها ني بفيوند هاشي ني بسكالوب ني والو، حاجة اللي تكون عندكم تقدروا ديروها بها ايكونوميك وخفيفة هكا تاع صيف، حاجة خفيفة برك. ما تنساوش جيم وابوني، اتهلاو في روحكم، اي ميرسي بوكو.